دقيقة في التثقيف المالي مع مرصد الاندماج المالي. تحب تخلص قضيتك وفاتوراتك، تبعث ولا تقبل فلوس من بلاصتك من غير ما تمشي للبنكة ولا البوسطة، وهذا الكل بأقل تكلفة؟ اليوم عندك وسيلة دفع جديدة سهلة ومضمونة، هي ال wallet، يعني محفظة إلكترونية، وهي عبارة على سطوش إلكتروني في تليفونك وتكون في شكل application تيليشارجيها على التليفون وتمكنك باش تقوم بعملياتك المالية وين ما كنت. تعرف ال wallet توفر لك برشا خدمات كيما الدفع، استقبال فلوس وتحويلها، تخليص الفاتورات، جبدان الفلوس من ال distributeur، كيما تمكنك باش تتبع العمليات الكل اللي تعدات وال solde متاعك في أي وقت. باش تحل wallet تنجم تتصل بمؤسسة من مؤسسات الدفع ولا عن طريق وكيل لها، وتهنى، مؤسسات الدفع هذه مرخص لها من البنك المركزي التونسي وتخدم تحت المراقبة متاعه. وباش تطمن أكثر، حتى كان ضاع تليفونك ولا تسرق، ال wallet في الحفظ والصون، على خاطرها application مربوطة بنظام مؤسسة الدفع اللي تسيرها. والأكثر معلومات زوروا موقع مرصد الاندماج المالي بالبنك المركزي التونسي oif.bct.gov.tn. مع التثقيف المالي نطور معرفتي ونحسن التصرف في مالي.